حتى أنا أحقق القرآن وتصلحي لي. أوكي يا قلبي؟ أوكي. يلا بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمها البيان. أوكي. علمه البيان. الشمس والقمر. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر. أوكي. والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها. أوكي. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان.